ايوا هادشي ديال الحساب ما حنا بيدينا ما عرفناش منين جاي. من 1900 بحال 1959 حتى ل 2045. متابعي طنجة 24، اهلا ومرحبا بكم. اليوم جبرتونا كنتواجدوا مع الصديق ديالنا عبد الرحمن، وربي عطاه سبحان الله واحد الموهبة ولا واحد القدرة اللي ما عندوش اي واحد. عبد الرحمن تقدر تعطيه النهار والشهر والعام ويقول لك داك النهار هذاك شمن يوم جا فيه، واش الاثنين ولا الثلاثة ولا الاربع. وتقدر تعطيه كذلك يعني النهار بالاسم ديالو، مثلا تقول له الاثنين ديال 2025 ولا 2030 ديال السيمانة الثالثة ولا السيمانة الثانية، ويعرف داك النهار هذاك شحال كان التاريخ ديالو. خي عبد الرحمن مرحبا بنا عندك. اول حاجة تعرفنا الناس الاسم ديالك وشحال في عمرك. السلام عليكم، معكم عبد الرحمن منصوفي، عمري 9 سنين. خي عبد الرحمن غنسقسيك على هذه الموهبة اللي عندك، واش تعلمتيها او لا من عند الله؟ من عند الله. تقريبا شنو من الاعوام اللي حتى لين انا من 1900 بحال 1959 حتى ل 2045. اي نهار نقول لك تعرفوا. دابا غنعمل واحد التجربة مع عبد الرحمن وباش نتاكدوا الموهبة ديالو كاملين. واجد اخي عبد الرحمن؟ نعم. اذا قلت لك 1 شهر 2 2024 شمن نهار كيجي؟ شمن نهار كيجي؟ خميس. خميس، الله العظيم. ها 2013 غنمشي معاك دابا لتاريخ 2013. واخا 11 في شهر 7 2013 من نهار؟ 11 شهر 7 2013 من نهار؟ خميس. خميس، والله العظيم لا الخميس. شنو زعما السنة الكابسه والبسيط؟ ما عرفتهمش شنو هما. السنة البسيطة كيكون فيها 28 والسنة الكابسه كيكون فيها 29. كضرب واحد 4 سنين وكتجي فيها سنة كابسه، تاني 4 سنين اخرى كتجي فيها السنة البسيطة 28. دابا غير نمشي معاك المستقبل واحد شوية. حتى لين قلتي، حتى لين كتعرف شمن العام الاخراني؟ 2045. واخا انا غنمشي معاك 2045. هاديك حنا دابا في 2045. غنسقسيو عبد الرحمن، اذا قلت لك 23 في اكتوبر 2045 شمن نهار غتجي؟ 20 اكتوبر 2045 2. برافو، 2. دابا غنمشيو ل 1959 شهر 3. هاي 1959 18 شهر 3 1959. 18 الأربع. الاثنين 3 الأربع. هاي تبارك الله عليك اخي عبد الرحمن، صراحة ما سخيتش نبقى دائما دابا وساعة نبقى نسقسيك، ولكن هادشي هذا اخي عبد الرحمن عاد تسقسيني، يعني كيفاش الطريقة اللي كتحسب بها مثلا؟ ما كنعرفش كيفاش. ما كنعرفش كيفاش، ما كنعرفش كيفاش كنحسب. يعني سبحان الله هادشي من عند الله. وهاد الحركات ديال يدك اللي كتعملوا ملي كتكون كتحسب، واش تعلمتيهم او لا غير العقل ديالك كيمشي لك مع يدك هكذا؟ العقل ديالي كيمشي لي مع يدي بحال هكاك. واخا ملي كتعملها اعمل هاد الحركة هادي، شنو كتعني هاد الحركة هادي؟ هاد الحركة شنو كتعني بها؟ الاعوام. دابا الا قال لي شي حد، دابا الا قال لي شي حد 1 شهر 4 2024 اللي نحسبها، غنقول شنو جا 2023، جات نهار السبت، و 2024 تكون السنة كابسه، تجي نهار الاثنين. يعني الطريقة كتحسب بيدك. تبارك الله. ايوا نتمنى اخي عبد الرحمن ان شاء الله مستقبلا ونشوفك طورتي هذه الموهبة ديالك، وما تبقاش غير في الاعوام وفي الايام. ان شاء الله نشوفك في مستقبلا، نشوفك شي حاجة احسن من هذا الشيء هذا، نشوفك في الرياضيات ولا نشوفك في شي حاجة. لا في الرياضيات عارف جدول الضرب وعملية زائد. يعني تبارك الله في الرياضيات مزيان. حافظ حتى القران مع التربية الاسلامية. تبارك الله. المهم ان شاء الله غنشوفك ناجح في المستقبل. ان شاء الله يا رب. دابا معنا الاب ديال عبد الرحمن، سي احمد. سي احمد، اول سؤال غنطرح عليك، يعني فوقاش اكتشفتوا هذه الموهبة هذه عند الطفل ديالكم عبد الرحمن؟ اكتشفناها ملي كان كيقرا في القسم الثاني. كانوا هكا مثلا كي الوالدة ديالو كتفكر شي حدث، كتبقى تتعاود مع العائلة ديالها، وكيقول لها جاب النهار فلان فلاني، التاريخ فلان فلاني، وكتقلب في التليفون كتجبرو يعني مضبوط. بدينا خدينا عيب الضحك، و ملي بدينا كنكتشفوا بدينا كنعرفوا ديك الساعة كان كيعرف من 2005 حتى ل 2024، يعني كان ضابطهم مزيان. وشوية كدوز واحد المدة كيجي كيقول لي بابا راه ممكن تسولني في هذا العام يعني كل داك المجال اللي كيعرف فيه السنوات، كل مده كل نهار كيكبر عنده داك. يعني ما كانش مثلا في الدار كتشوفه في الدار كيجبد مثلا l'agenda وكيبقى مثلا يقراها ولا يبحث فيها، واش كيعمل هذا الشيء في الدار ولا ما كيعمل؟ لا لا، ما كيعملوش في الدار، عادي بحال الاطفال، كيلعب في التليفون، يتفرج في التلفازه، وقت الحفاظه ديالو كيحفظ وصافي. هذا الشيء اللي ايوا هذا الشيء ديال الحساب ما حنا بيدينا ما عرفناش منين جاي. يعني حتى الطريقة اللي كيحسب بها، سبحان الله، عنده واحد الطريقة في شكل. هو الطريقة الصبعان يلاه مؤخرا بقى كيعملها. كان هو ملي كنسولو كيعمل هايدا وكيبقى يدور في راسو، وهذا الشيء باش حنا بقينا مصدومين فيه، ما عرفناش كيفاش كيحسب. ما شاء الله. الطريقة الصبعان عيد بدا كيدخلها مؤخرا، ربما مع المدة هو ربما غيكتشف ويقدر يشرح لنا شنو كيعمل. نقدروا مستقبلا ان شاء الله نشوفوا شي حاجة احسن. وكنتمناو ان شاء الله، كنتمناو الخير ليه ولجميع الوليدات ان شاء الله. بالنسبة للعائلة دابا، خصوصا الام ديالو ولا الاقارب ديالكم، ملي شافوه هيدا شنو كانت ردة الفعل ديالهم؟ تيشجعوه، تيقول لك مزيان تبارك الله، يعني تقولنا زعما حاولوا تطوروا له الشيء ديالو ودخلوه لشي مدرسه الحساب الديني، يعني كل واحد كيعطي الراي ديالو. وان شاء الله مستقبلا شنو كتفكروا؟ وان شاء الله نفكروا يزيد يقرا دابا بعدا، يركز في المدرسة ديالو، وديك الساعة نشوفوا له الميول ديالو ان شاء الله، داكشي اللي بغاة هو نتبعوه حنا، يعني نخليوه يتبع هو داكشي اللي كيميل له نخليوه. خي عبد الرحمن، اخر سؤال غنختموا به الحلقة ديالنا ديال اليوم، ان شاء الله ملي تكبر شنو خصك تكون في المستقبل؟ شنو خصني نكون؟ بغيت نكون طبيب. طبيب؟ اه. تبارك الله، ديالاش الطبيب؟ ها؟ الطبيب ديالاش؟ العينين. سبحان الله. Opticien. بغيتي ترجع الطبيب ديال العينين؟ اه. ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف اخي عبد الرحمن، استضفتينا في الدار ديالك، وان شاء الله يا ربي نشوفك في المستقبل في احسن المستويات. نعم. ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا بزاف، وشكرا سي احمد. ماشي مشكل. بارك الله فيك، يرحم والديك، شكرا جزيلا.